السلام عليكم، كي راكم غاية؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير وهانيين. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. اليوم جيت نشارك معكم ملابس العيد 2026 للبنات، واحد السلعة الله يبارك ما شاء الله، يعني هاد السلعة جديدة عاد وين دخلت، top tendance بزاف شابه والاسعار في متناول الجميع. بسم الله، قبل ما نبديو نصليو على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اخواتاتي العزاز، ما تنساوش ديروا لي j'aime، يعني هذاك ال j'aime ما غادي ينقص منكم والو، بصح انا غادي يفرحني ويشجعني باش ندير لكم des vidéos كيما ها. بسم الله ونبديو على بركة الله. شوفوا البنات، هذا اول موديل، شوفوا كي شباب، حامي سخون، 3 pièces كيما راكم تشوفوا البنات. السروال تاعه jean وال body تاعه في ال blanc وفيه قلب تاع جين، وهذيك ال veste تاعه فيها هذاك ال fourrure وتتبلع كما راكم تشوفوا، فيها ceinture وهذوك ثلاث قفايل فيهم. هادو هما les couleurs اللي متوفرين فيها، يعني تبدي من 6 سنين حتى 14 عام. كاين حبات يختلفوا غير في القفله الفوقانيه كيما هذه، شوفوا البنات كيفاش تتقفل، mais نفس ال tissu، غير des fois تبدل ال body. كيما هنا تشوفوا ال body تاعها كيفاش داير، يعني في يديها فيهم الجين وكذلك في الوسط هذاك الجين تاعها كيما الجين تاع السروال. شوفوا البنات السروال كيفاش داير، فيه القلوب، وهذا لون واحد اخر، يعني السروال يتبع la veste تاعه. شوفوا البنات هادو، وكاين البنات هذا الموديل الثاني، شوفوا كي داير السروال، فيه بابيون يتبع اللون الكارديغو تاعه. يعني البنات هذا فيه الكارديغو تاع الحرارة وفيه الشوميز وفيه السروال، يعني الشوميز تقعد بيضاء والسروال يقعد في ال bleu هذاك ال clair، mais كسميهم les papillons اللي في السروال نفس اللون تاع الكارديغو. هذا البنات الموديل الثالث، فيه pull، يعني فيه شميز وفيه كذلك body وفيه كذلك السروال والشال تاعه، يعني هذا quatre pièces، يعني كل موديل يتبدل يعني في اللون تاع السروال. هذا البنات الموديل الثالث، هذا شباب بزاف. هذا بنات فيه غير زوج تاع les couleurs كيما راكم تشوفوا، فيه ال blanc وفيه هذا الكريم، وفيه البنات شوميز وفيه ال body وفيه gilet من الفوق البنات. وهذا موديل واحد اخر، شوفوا البنات هاد الموديل شحال شباب، انا عجبني، فيه سروال تاع الو وفيه gilet وال body وال chemise و gilet البنات فيها القرمونه. فيه البنات الالوان. هذا البنات يلبس من 6 سنين حتى ل16 عام. هذا البنات غير كيفاه la marque الو، يعني حتى السروال يجي فيها الو. شوفوا البنات السروال تاعه كي شباب، فيه هذيك الحزامه. شوفوا البنات تاني هاد الموديل، هذا البنات الكارديغو تاعه تاع الحرارة وفيه شوميز وفيه السروال. السروال فيه الو كاتبينها بال les strass، وال chemise كذلك فيها الو وال pull، راكم تشوفوا البنات في les strass اللي في السروال. هذا لون واحد اخر، فيه تاني في ال rose. هذا البنات هذا الموديل تاع الحرارة، وهذا البنات غير كيفاه mais يختلف في الشوميز، هذه الشوميز تاع arrière وال chemise الاخرى اللي وريتها لكم تاع الو. يعني هذا السروال تاعه يجي simple، وال modèle الاول تاع الالو في السروال تاعه تجي مكتوبة الو. هذا بنات موديل واحد اخر يختلف فقط في gilet. هادو البنات كامل كيف كيف، فقط يختلفوا في الكارديغو، يعني الكارديغو الاول تاع حرارة وهذا تاع fourrure. وكاين اللي ما يبغيوش السراويل، هذا غير كيفاه هو تاع la jupe، la jupe تاعها تجي شوية طويلة، ما تجيش ميني، تجي midi وفيها الورده كيما اللي في الكارديغو. هذا البنات الكارديغو تاع ال fourrure، والاول اللي قبله الكارديغو تاع الحرارة. شوفوا تاع la jupe كيجي شباب. فيه كذلك الالوان كما راكم تشوفوا، في ال blanc، في ال bleu، في ال rose، في الاصفر. شوفوا هذا الاصفر شباب بزاف. هادو البنات تاع la jupe، يعني تقدروا تلبسوهم مع baskets يجيو شابين بزاف. شوفوا البنات هذا الموديل شباب بزاف. هذا البنات هذاك ال fourrure. يتنحى، دايرين له قفايل وتقدري تنحيهم. هذا البنات يلبس من عامين حتى 6 سنين. فيه فن هذاك ال bleu، وفيه فن هذا ال noir، وفيه فن هذا. كما قلت لكم هذاك ال fourrure يتنحى. هذا موديل ثاني واحد اخر. هادو البنات اللي غادي نوريهم لكم كاع يبديو من عامين حتى 6 سنين، يعني ما فيهمش الكبار. هذه البنات جيبه تاعه noir. شوفوا ثاني هذا البنات شباب بزاف. هذا في ال rose. كما شفتوا الاسعار البنات، هذا راه 800 هنا في ال marron. كاين كذلك هذا الموديل هذا البنات من 6 سنين حتى 16 عام، يعني فيه pull وجيلية، فيه cardigan وال chemise والسروال. الكارديغو تاع الحرارة والسروال في الساموراي، يعني فيه بحر تاع les couleurs. وكاين البنات هذا تاني شباب بزاف. هذه البنات غوب تاع جين بها بجيليه تاعها coupée تاني تاع جين وفيها الشوميز، شابه بزاف هذه البنات في اللبسه تاعها حاجة واحدة اخرى. هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. وما تنساوش البنات ديروا لي j'aime وتبارطاجيو هذا الفيديو مع كامل حبابكم. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.